الحمد لله والشكر، قدرنا نستلم درع المليون بفضل الله وبفضلكم، وان شاء الله نقدم لكم المزيد من الفيديوهات الحلوه. شكرا لكل شخص يتابعنا ويخلي لايك ويشوف الفيديو للاخير. طبعا احنا استلمنا درع المليون صار لنا 5 اشهر، لكن لان تزوجنا ما قدرنا نسوي احتفاليه. اليوم احنا وياكم راح نسوي احلى احتفاليه. كملوا الفيديو للاخير وشوفوا الفعاليات الحلوه اللي راح تصير بهذا الفيديو. خليكم ويانا، راح نفتح الدروعه وشوفون شلون يخبله. من يتوقع هذا درع المليون لو درع 100,000؟ صراحة انا طبعا زين ذكرت من السيد اليوم سعد يصور سعد. زين طلع هسه طلع قرب له على الدرع. اوقع وخرب كل شيء. بس تعال شوف الاسم، تعال شوف الاسم. بس على الدرع ساعة. الحمد لله والشكر، بعد تعب 3 سنوات قدرنا نحصل درع المليون، وان شاء الله مستمرين للنهاية. سي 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 شيل يا طويل العمر، شيل، شيل يا طويل العمر، شيل، شيل البطولة، شيل، شيل البطولة، شيل، شيل. هاي سعد، خلصت، تعال. هاي هاي سعد هاي. كاف كاف كاف. باقي 50,000 مشترك وندخل مليونين على اليوتيوب. كل شخص يشوف هذا الفيديو يخلي لايك ومتابعة. صدق عليك سيد. يلا يلا، حلوه حلوه، يلا تعال. خلاص كلنا خلصت. صور صور عم، ما نحتفل واحد. يلا ولا لا، مو كلهن كلهن. خلصت حسن، هاي خلصت خلاص يوم. لكن سيف. خلصت هاي. وقف، خله لا غالب عادي. يا حسيني جيبها هنا، جيبها هنا. يلا يلا، طقوا طقوا. حسن ارفع الدرع حسن. ايش سيدي؟ جيبها جيبها جيبها، خرب. يلا خذها دري. إيه لا تعال باخذ. اثنين لا. هلا شباب وبنات، شلونكم؟ اليوم راح نسوي احتفاليه المليون وها هي. تعال. باشر. باشر قبل باشر. ايش راح تقول؟ تفضل. يلا بس سكتوا. سويت باور، وين باور؟ او على القيم. هو على دعية، يلا سعد خلي صار، يلا. لا لا يلا على دعية، على دعي على سعد. نشرب اليوتيوب والله. يلا تعال، وين رحت؟ اريد هاي القناة تيجي تطلع، تعال. بينه والله ما بينه. لك شغله على سعد. هاي 1,980,000. يلا سعد. يلا. ايه راح اصور. يلا.